بترجاكي لا تعملي هيك، انت بس لا تساوي هيك. أنا ما ساوي، أنا اللي رح ساوي، وما حدا بيحق له يعمل هيك غيري أنا. الشخص يلي بيحبك عن جد وقت اللي بتغلطي بحق له إنه يكرهك. لا ستي لا. ليش لا يعني؟ لك بتنامي جنبي وبتحطي راسك هون على مخدتي، وأنا ما كنت عرفانة إنه كل هالوقت اللي حضرتك كنتي تقضيه على التليفونات ما كان مع رفيقتك، طلع مع حرم. انتي غلطتي غلطة كبيرة وكله صار قدام عيوني يا هالة. طلعت موهومة فيكي، موهومة ومخدوعة، مخدوعة. أنا ما وهمتك ستي، والله القصة مو هيك. لا أمبلا وهمتيني وضحكتي علي كمان.